سلام تام. عادي نهدي حديث العلاقات الأسرية. جيت نضحك نهضر شوية. اليوم جيت نهضرو على واحد العمود من أهمية الحياة الزوجية، وهي التربية المشتركة. كيفاش نربيو ولادنا كفريق واحد بلا صدام، وكيفاش نتعاونو كزوجين باش نخلقو بيئة صحية وتوازن الدراري ديالنا. التربية المشتركة ماشي غير تقسيم مهام، هي تنسيق وتفاهم وتواصل مستمر بين الزوجين، باش كل واحد يعرف الدور ديالو وقرار تربوي يكون متفق عليه بلا تناقضات. دراسات كثيرة بينت أن الأطفال اللي كيشارك الأب والأم مع بعضياتهم في التربية ديالهم كيكون عندهم صحة نفسية أفضل، تركيز أقوى، وحتى العلاقات الاجتماعية ديالهم كتكون ناضجة. بحال دراسة جامعة أريزونا اللي قالت بأن المشاركة المشتركة كتزيد في نجاح الأبناء الدراسي والنفسي. أجي نشوفو كيفاش نبنيو فريق متكامل. أول حاجة خص يكون التواصل مستمر، خص نجلسو نهضرو نتناقشو نخرجو مشاعر بلا حرج. أي موقف كيتعرضلكم حاولوا تفهموا كيفاش كل واحد فيكم كيشوف. تاني حاجة خصنا نحددو الأهداف المشتركة، شنو القيم اللي بغيتو ولادكم يكبروا عليها: احترام، مسؤولية، استقلالية، التفكير المستقل. هاد الأهداف خصها تكون واضحة بيناتكم كزوجين. ثالث حاجة خص تكون المرونة والتكيف مع الأوضاع. الطفل كيتبدل وأسلوب التربية خصو يتبدل معاه، مكاين لا أنا هكا ولا هادي طريقتي، اللي معجبوش يضرب على الحيط. كاين شنو الأنسب لولدي اليوم، كيفاش الطريقة الأحسن باش نوصلو هاد القيمة هادي ولا هاد المعلومة ولا هاد الحاجة اللي باغي يتعلمها. رابع حاجة خص يكون الدعم متواصل لكلا الطرفين، ندعمو بعضياتنا في الأوقات الصعيبة. واحد فيها اللي فيها كيطيح الآخر خصو يوقف معاه، كلمة تشجيع، تعنيقة، كلمة أنا معاك كتغير بزاف الحوايج. خامس حاجة الاعترافات بالاختلاف. طبيعي تكون اختلافات في طريقة التفكير، السر هو احترامها ومحاولة نلقاو حلول وسيطة بلا عناد. عندنا في الثقافة المغربية مثل مشهور: اللي ما عندوش كبير ما يلقاش صغير. وهذا كيعلمنا أن التربية ماشي عمل فردي، تجربة ومعرفة كتزيد القوة، ولكن التعاون هو اللي يصنع النجاح. التربية المشتركة ماشي خيار، هي ضرورة، وبتفاهم بسيط وتقاسم بين المسؤوليات نقدروا نبنيو جيل متوازن واعي